السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ابني دبسني في السمك ده، ما بقتش عارفه اعمل ايه. اديه لحد ولا اديه للقطط ولا اعمل ايه؟ تعالوا بينا اقول لكم عملت بيه ايه. بس اهم حاجه ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو واشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس. نقول بسم الله ونبتدي. كنت قاعده حوالي الساعه 7 بالليل، فلقيت ابني داخل عليا ومعاه كيسه صودا وعماله تتنطط وتلعب. فقلت له فيها ايه؟ قال لي تعالي شوفيها في المطبخ. حط الكيسه في الحوض، رحت كده افتحه فخفت، راح هو اللي فتحولي. بصيت كده لقيت اللي عمال يتنطط يمين وشمال ويتنطط في الارض، وما اقولكوش المنظر كان عامل ازاي. فقلت له ايه ده؟ وكله سمك صغير، يعني اللي انا عملته ده اكبر حاجه، وفي اصغر من كده بكتير، حوالي 4 5 كيلو، وكل ده جايبهم ب 80 جنيه بس. قلت له معقولة كل السمك ده ب 80 جنيه؟ وطازة بقى وكله بيلعب، بس للأسف من خضتي ما عرفتش أصوره. راح حاططهولي كده في طبق كبير وقعد بقى يتنطط حوالي ساعتين 3 وأنا بتفرج عليه. ومن كتر ما أنا مذهولة نسيت إن أنا أصوره، لأن إحنا أصلا ما بناكلوش السمك الصغير خالص. رحت حطاه في علبة وشايلاه في التلاجة، قلت الصبح بقى بتصرف. فقلت أعمل إيه؟ أوديه للراجل بكرة، بس الراجل هيقول لي 50 60 70 جنيه علشان خاطر أشوي 4 كيلو أو 5 كيلو سمك. هياخد مني إيه؟ 50 60 جنيه. طب وبعدين أعمل إيه؟ رحت ماسكاه تاني يوم بقى. يوم لما قمت من النوم رحت ماسكاه غسلاه وخدت جزء منه ونضفته. في جزء شلت منه ونضفته وشلت القشور اللي عليه ديت، والباقي سبته زي ما هو. يعني في نضفته جزء، برضو نضفته بس ما شلتش القشر اللي عليه، وجزء سبته زي ما هو اللي هو الصغير خالص. ورحت جايبه طبق بقى وحاطه فيه توم مفروم وفلفل احمر كده مفروم، ومعايا بهارات اللي هي السمك، وشويه كمون وشويه ملح بس. وابتديت بقى ايه؟ اتبل بقى اللي هو السمك اكبر، ده اكبر حاجه، دي السمكيه الوحيده الكبيره اللي في السمك كله. وقعدت كده بقى ايه؟ اتبله الجزء دوت. طبعا منضفاه من جوه وشلت القشر اللي عليه من بره، وتبلته زي ما انتوا شايفين كده. وخدت في الاخر كده شويه من التتبيله، ورحت ايه متبلاه من بره كمان. وقلت بقى اسيبه بقى ايه لغايه ما يشرب التتبيله بتاعته. والجزء التاني بقى من السمك، برضو مش السمك كله، خدت جزء برضو منه اللي هو ايه صغير شويه. طبعا غسلاه، في جزء منه فتحاه بس سايبه القشر اللي بيبقى بره، اللي بنيجي نشويه ما بنشيلش القشره بتاعته. ورحت عامله له تتبيله، جبت طبق كده كبير، بقيت التتبيله بتاعت السمك حطيتها في الطبق ده، وحطيت فلفل اخضر وجزر مبشور وبقدونس كزبره شبت اي خضره عندك. وطبعا ظبطت الملح بتاعه، وحطيت بقى شويه ميه حسب الكميه اللي انت هتشويها، وسبتها على جنب. وجبت بقى كوبايه رده وحطيت عليها ربع كوبايه دقيق. الدقيق بيخلي الردة ما بتتحرقش معانا واحنا بنشوي. طبعا انا عمري ما شويت في البيت، انا على طول بجيب السمك مشوي، ودي اول تجربة ليا. ابتديت بقى اخد سمكة سمكة واتبلها كده ايه بالردة. وجبت طبق فيه كوبايه دقيق، وحطيت عليه معلقه صغيره كركم وشويه كده ايه كمون صغيرين، وقلبتهم مع بعض. دول بقى هعمل السمك المقلي بيهم. ورحت بقى على البوتاجاز، حطيت الصاجه بتاعه البوتاجاز، لان الصاجه دي بتبقى تخينه، والسمك المشوي عشان تشويه الصاجه بتاعته تبقى تخينه عشان ما يتحرقش منك. وسخنتها كويس جدا، لازم الصاجه تسخن كويس جدا. وابتديت بقى اتبل السمك بالرده وارصه كده على الصاجه زي ما انتوا شايفينه. الريحه تحفه. انا اول مره بجد يعني بعد العمر ده كله ان انا اشوي سمك. على طول انا بجيب السمك المشوي جاهز، وممكن على فكرة تشويه في الفرن، بس بصراحة من فوق البوتاجاز حلو جدا. وابتدي بقى أول ما ياخد كده الوش من تحت، يتشوى من تحت، أروح قلباه زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا اللي الاقيها لازقة أسيبها، يبقى لسه دي ما استوتش من تحت. واللي يستوى على طول أروح منزلاه في المية بتاعته، وبالراحة عليه، مش كل شوية أقعد أقلبه علشان ما يتهراش. وزي ما انتوا شايفين السمك صغير. بيقول لي يا ماما انا وانا جاي لقيت صياد كان بيصطاد وجايب السمك ده بيتنطط، وقعد يقول لي اشتريه بقى عشان يروح. رحت واخدهم منه شروه كده ب 80 جنيه. بصراحه احلى سمك تاكليه الشروه، تاخديه من الصيادين بيتنطط كده وهم طالعين من الصيد، طعمه تحفه. بعد ما شويت بقى السمك، رحت جايه بقى حاطه طاسه على النار وفيها شويه زيت، وجبت السمك بقى اللي انا متبلاه، رحت متبلاه بالدقيق، ورحت بقى حاطاه في الزيت وبحمره زي ما انتوا شايفين كده. يا ريت بقى محدش يضحك لان السمك صغير، بس بجد بجد ما اقولكوش على طعمه.
والله انا اول مره في حياتي اعمل السمك الصغير ده، بس انا اتحطيت خلاص. يعني الواحد لما بيتحط في حاجه فلازم يبقى قدها، والحمد لله. وقليته كده، واللي يتقلى بطلعه على مناديل مطبخ. ورحت حاطه حله على النار وحطيت فيها شويه زيت صغيرين ومعلقه توم كده مفرومه يا دوبك صفرتها. ورحت جايبه كيس بقى من الطماطم اللي انا ببقى مسبكاها وحطيتها، وحطيت معاها ملح وكمون بس. وحطيت كوبايه ميه تغلي غلوتين وهطفي عليها. وخلصت بقى الاكل بتاعي وربنا سترها معايا. وشايفين السمك، بصوا مش هقول لكم ريحه البيت، انا فرحانه جدا بريحه الشوي في البيت، بجد فيها متعه. انا بقول لكم اول مره في حياتي اشوي في البيت، بس بجد يعني متعه، وريحته كده الريحه تحفه. يعني ما بشمهاش عند الراجل بره. والسمك ده طعمه حلو جدا يا جماعه. لما تلاقوا كده صيادين طالعين وبيبيعوا شروه، اشتروها منهم. بقول لكم حوالي 4 5 كيلو سمك ب 80 جنيه. وكان كله بيتنطط، وزعلانه ان انا ما صورتهوش وهو بيتنطط، لان انا بصراحه كنت مخضوضه. ودي اكبر سمكه فيه. على فكرة أنا كمان منقية سمك الكبير عشان التصوير، في سمك أصغر منه. بجد تحفة، وما عملتهوش كله لأن الكمية 4 5 كيلو حامل بيهم إيه. شايفين السمك ومبطرخ بقى وتحفة، حلو جدا جدا. وطبعا حطيت كمان في الصلصة، الله على الجمال. بجد والله العظيم السمك عمري ما أكلت سمك بالطعامة دي. انا بعد كده التجربة دي بقى هكررها تاني، على فكرة دي اول مرة اعمله، وهكررها تاني من حلاوته وطعامته. وحشو بعد كده في البيت. ما اقولكوش على الطعم، الطعم بجد تحفة، هتعجبكم جدا جدا. بس اهم حاجة ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو، اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.